Happy Valentine's Day. Hello guys and welcome back to this new video. في فيديو اليوم، كما قريتوا في العنوان، باش نحكيو على Saint Valentin والا عيد الحب. نهار هذايا برشا عباد يستناو فيه في العالم الكل، quel que soit باش يهديو كادوات والا باش يجيهم كادوات. ولكن هل تعرفوا شنو هي قصة عيد الحب؟ هل تعرفوا منين جاي؟ هل تعرفوا شنو التاريخ نتاعو؟ اليوم في ال partie الاولانية متاع الفيديو باش نحكي لكم شوية على عيد الحب. ال partie الثانية، spend with me my Valentine Day as a single girl. اول حاجة لازم تعرفوها اللي النهار هذايا طلعت عليه برشا حكايات وبرشا اساطير، واليوم باش نحكي لكم اشهر واحده. نهار هذايا، نهار 14 فيفري، ترجع اصوله لعام 296 ميلادي في روما القديمه، وين كان فما مهرجان اسمه Lupercalia. ما نعرفش كان نطقته بالصحيح، اما تنكتب لكم اسمه. وهو مهرجان وثني يعملوه باش يعبدوا الشر ويعملوا فيه تضحيات وحاجات bizarre، حاجات غريبة. فقل قائل: كيفاش من عيد شر ولا اسمه عيد الحب؟ الحكاية الكل هو كان فما كاهن نصراني اسمه فالنتاين كان يعرس للعساكر بالسر وبالسرقة على الامبراطور. علاش؟ على خاطر هما ممنوعين من الزواج باش يكونوا ديما جاهزين للحرب وديما في اكمل قواهم باش يحاربوا. ولكن طلع صار؟ الامبراطور هذا يسمع اللي فالنتاين قاعد يعرس للعساكر بالسرقة، فطلعوا شعمل؟ قتلوا، مشى عدموا. عدموا وقتاش؟ نهار 14 فيفري. فتحول نهار وفاته ل Saint Valentine's Day، ومع تطور الوقت ولا رمز للحب والهدايا وناس تعبر فيها عن حبها لبعضها. هذه هي القصة، plutôt هذه هي واحدة من القصص، خاطر فما قصص أخرى يقول لك هما زوز كهنة، هذايا وواحد آخر، وفما برشا ما تعمقتش فيهم، عطيتكم ال common. وتوا spend with me my Valentine's Day. شريت كادوات Saint Valentin لروحي اكيد، ما استنى حد باش يشري لي، خاطرني strong independent زفتي woman. تمام. but first حتى قهوة خليني نجيبها. ال période هذه الكيس is matching the vibe، اما هذا هو الكيس متاع كل يوم. اول حاجة خذيتها واللي هي notebook. اللي يعرفني ولا اللي ما يعرفنيش ما يعرفش لي انا I'm addicted لل notebooks، نحب تجميع notebooks. اما هذه motivational، مكتوب عليها "take the risk or lose the chance". It's really motivational. نحب نجمع ال notebooks، اما تلقاني خايفة لا يوفاو. طب نحب نكتب فيهم، اما en même temps نحبش نكملهم. So nice، ما فيها حتى شيء، ما فيهاش design ولا it's not a planner, it's just a notebook and good. Next واللي هي ما نعرف شنو اسم الفازة هذه، شوكليت مدري شنو. نعرف اللي I'm eating healthy وفازات، اما I'm not on a diet، مانيش عاملة diet, just I'm eating healthy because I love eating healthy. اما كي تجيني opportunity باش نشري حاجة هكا راني نشريها، I don't care. ال business اللي خديته، نسيت ما قلت لكمش منين خديتهم. Donc في ال fac عاملين journée متاع الفالنتاين من البارح واليوم، فجايبين business, small business وفازات هكايا يبيعوا في الفازات نتاعهم. Donc هذه من الحاجات اللي البارح جيت باش ناخذهم وقلت غدوه ناخذها، واللي هي عندها شنو شوكليت وتكسرها باش فهمتوا ال concept. كان ما فهمتوش نحط لكم فيديو. انا عامله قهوه، let's try it. عندي برشا ما حاجات حلوه. هكا تجي من الداخل، المفروض كي نعملها هكا تتكسر، فهمت شنو تتكسر. ما تكسرش. Well, oh، بعد عناء طويل ام بسيف تتكسر. فات ال couche متاع الشوكولا الفوقانية ياسر كبيرة، donc تخليها hard انه تتكسر. هنا بديت نفهم اللي انا même pas نعرف نعمل reactions على حاجات، surtout الحاجات متاع الماكله. موس ناكل في شوكولاته، ما نعرفش فاش قاعده نخمم، اول كلمه تطلع من فمي هي موس. فات الفازة هي عبارة على براونيز من اللوطة، بعد فوقه mousse au chocolat وفوقه couche متاع شوكولا يابسة. المفروض انت كي تكسرها تعملها هكا تتكسر، من ال couche الفوقانية ياسر غليظة، de telle façon ما تكسرش بسهولة. اما approved, I like. هذه على ال calories اللي فيها لازمني ناكلها على نهارين. ثالث cadeau خذيته اللي هو شركة and the design و the motif is perfect. I like، برسمي I like. عندي برشا نلوج على حاجة كيما هكايا. الفازة هو انه من الاول حبيت عليها في l'argent، فما لقيتش. خذيت هذه في ال doré. يا رب ما تقطعش. And Palestine forever. واخر cadeau خذيته اليوم اللي هو مع a business called داتينا ولا داتينا. ال concept متاعهم هو انهم تمر يحطوا فيه زبدة كاكاوية ولا زبدة noisettes ويزينوه. حاجة أخرى فهمتها اللي أنا ما نعرفش نفسر ال concept نتاع ال business هو أنهم يعملوا تمر farci. كنت نجم نقولها في deux mots، ما فهمتش شنو عملت، ما نعرفش نسميوه ال concept، أما اللي هو and puisque قلت لكم I'm eating healthy، it's mine, let's try. لو انه التمرة فيها برشا سكر وتزيد تحط لها فزيت كيما هكا تولي Approved. That's it. هذم الكادوات اللي خذيتهم من روحي اليوم، اشترهم ماكلة، 50% منهم ماكلة، أما I'm. I'm happy وهذا هو l'essentiel. اكثر حاجة happy بها هي هذه. نسيت ما وريتكمش اللي البارح خذيت هذه من عند business زادا جاي لل fac. I like it، I like it على خاطر ما فيهاش بلاصة تسكر منها. انا نحبها كيف اذا تتلبس طول وزيد simple، that's it. قبل ما تمشيو تتفرجوا في اخر فيديو، نسيت ما وريتكمش اخر حاجة شريتها واللي هي clips باش ما يتحلش. Clips، that's it. كونوا تفرجوا في اخر فيديو، bye. حسيلو خذيت راحتي على الاخر وانا نصور لكم في الحاجات اللي خذيتهم. نسيت لي انا عندي présentation ماضي ساعه، وهي تو basically ما نص ساعه، هي تو basically ما نص النهار، مش نص ساعه، نص النهار ودرجين. وانا ال présentation هذه حضرتها من الجمعة اللي فاتت ونسيت est-ce que حضرة ولا لا. اسمع، لو اي انسان بيقرا في Esprit عارف ان حياته عبارة على presentation، project. حياة صعبة اما حلوه. Matière هذه حضرت لها séance واحدة اسمها progiciel de gestion intégrée، لا، progiciel de gestion intégrée. باهي يا سيدك بن سيدك، علاش تحكي؟ نعرف تحكي على l'ERP واللي هو enterprise resource planning، كيف اسمه ERP، enterprise resource planning ولا enterprise حاجة planning. ال R مانيش متاكدة منها اللي هي resource. المهم اما حاجة اخرى ياسر je pense. هذه على ال calories اللي فيها لازمني ناكلها لنهارين. شوفوا، هي الحاجة اللي تعجبني فيه اني نتنمر على روحي قبل ما تنمروا عليا. هاكا عاودت ذكرتها اللي انا même pas شديت روحي الغدوة باش نكمل ناكلها. شكون كان متوقع مني اني نخرج نسهر في عيد الحب؟ اكيد حدا حد. انا اكثر حاجة نجم نعملها هي اني نطيب عشاء بعد نعمل بوب كورن ونرقد. لا، كمل خدمتي ساعة وبعد نرقد، that's it. هذا كان فيديو اليوم. thanks for watching. متنساوش باش تعملوا like، subscribe وتفعلوا الجرس باش يوصلكم notification كي نهبط فيديو جديد. bye.